من الشعر حكمة. لا تصالح ولو منحوك الذهب. فترى حين أفتح عينيك ثم أثبت جوهرتين مكانهما، هل ترى؟ هي أشياء لا تشترى، ذكريات الطفولة بين أخيك وبينك، حسكما فجأة بالرجولة، هذا الحياء الذي يكبت الشوق حين تعانقه، الصمت مبتسمين لتأنيب أمكما وكأنكما ما تزالان طفلين، تلك الطمأنينة الأبدية بينكما، أن سيفان سيفك، صوتان صوتك، أنك إن مت للبيت رب وللطفل أب. هل يصير دمي بين عينيك ماء؟ أتنسى ردائي المرتخة؟ تلبس فوق دمائي ثيابا مطرزة بالقصب؟ إنها الحرب قد تثقل القلب، لكن خلفك عار العرب، لا تصالح ولا تتوخى الهرب. لا تصالح على الدم حتى بدم، لا تصالح ولو كيل رأس برأس، أكل الرؤوس سواء؟ أقلب الغريب كقلب أخيك؟ أعيناه عين أخيك؟ وهل تتساوى يد سيفها كان لك بيد سيفها أثكلك؟ سيقولون جئناك كي تحقن الدم، جئناك كن يا أمير الحكم، سيقولون جئناك كي تحقن الدم، جئناك كن يا أمير الحكم، سيقولون ها نحن أبناء عم، قل لهم إنهم لم يراعوا العمومة في من هلك، قل لهم إنهم لم يراعوا العمومة في من هلك، واغرس السيف في جبهة الصحراء إلى أن يجيب العدم، إنني كنت لك فارسا وأخا وأبا وملك. لا تصالح ولو حرمتك الرقاد صرخات الندامة، وتذكر إذا لان قلبك للنسوة اللابسات السواد ولأطفالهن الذين تخاصمهم الابتسامة، أن بنت أخيك اليمامة زهرة تتسربل في سنوات الصبا بثياب الحداد، كنت إن عدت تعدو على درج القصر، تمسك ساقي عند نزولي فأرفعها وهي ضاحكة فوق ظهر الجواد، ها هي الآن صامتة حرمتها يد الغدر من كلمات أبيها، ارتداء الثياب الجديدة، من أن يكون لها ذات يوم أخ، من أب يتبسم في عرسها وتعود إليه إذا الزوج أغضبها، وإذا زارها يتسابق أحفاده نحو أحضانه لينال الهدايا، وينهو بلحيته وهو مستسلم ويشد العمامة. لا تصالح، فما ذنب تلك اليمامة لترى العش محترقا فجأة وهي تجلس فوق الرماد. لا تصالح ولو توبوك بتاج الإمارة، كيف تخطو على جثة ابن أبيك؟ وكيف تصير المليك على أوجه البهجة المستعارة؟ كيف تنظر في يد من صافحوك فلا تبصر الدم في كل كتف؟ ابن سهما أتاني من الخلف، سوف يجيئك من أنف خلف، فالدم الآن صار نساما وشارة. لا تصالح ولو توبوك بتاج الإمارة، إن عرشك سيف وسيفك زيف، إذا لم تزل بذؤابته لحظات الشرف واستقبت حياة الطرف. لا تصالح ولو قال من مال عند الصدام، ما بنا طاقة لانتشاق الحساب، عندما يملأ الحق قلبك تندلع النار إن تتنفس ولسان الخيارة يخرس. لا تصالح ولو قيل ما قيل من كلمات السلام، كيف تستنشق الرئتان نسيم السلام المدنس؟ كيف تنظر في عيني امرأة أنت تعرف أنك لا تستطيع حمايتها؟ كيف تصبح فارسها في الغرام؟ كيف ترجو غدا لصغير ينام وهو يكبر بين يديك بقلب ملكس
لا تصالح ولا تقتسم مع من قتلوك الطعام. وارمي قلبك بالدم، وارمي التراب المقدس، وارمي أسلافك الراقدين إلى أن تدين العظام. لا تصالح ولو ناشدتك القبيلة باسم حزن الجليلة أن تسوق الدهاء وتبدي لمن قصدوك القبول. سيقولون ها أنت تطلب ثأرا يطول، فخذ الآن ما تستطيع قليلا من الحق في هذه السنوات القليلة. إنه ليس ثأرك وحدك، لكنه ثأر جيل فجيل. وغدا سوف يولد من يلبس الدرع كاملة، يوقد النار شاملة، يطلب الثأر، يستولع الحق من أضلع المستحيل. لا تصالح ولو قيل إن التصالح حيلة، إنه الثأر تبهت شعلته في الضلوع إذا ما توالت عليها الفصول. ثم تبقى يد العار مرسومة بأصابعها الخمس فوق الجباه الذليلة. لا تصالح ولو حذرتك النجوم ورمى لك كهانها بالنبأ. كنت أغفل لو أنني مت ما بين خيط الصواب وخيط الخطأ. لم أكن غازيا، لم أكن أتسلل قرب مضاربهم أو أحوم وراء التخوم، لم أمد يدا لثمار الكروم، أرض بستانهم لم أطأ، لم يصح قاتلي بي انتبه. كان يمشي معي ثم صافحني ثم سار قليلا، ولكنه في الغصون اختبأ. فجأة ثقبتني قشعريرة بيض العين، واهتز قلبي كفقاعة، وانفتأ وتحاملت حتى احتملت على ساعدي، فرأيت ابن عم الزنين واقفا يتشفى بوجه لئيم. لم يكن في يدي حربة أو سلاح قديم، لم يكن غير حقد الذي يتشكى الظما. لا تصالح إلى أن يعود الوجود لدورته الدائرة، النجوم لميقاتها، والطيور لأصواتها، والرمال لذراتها، والصبايا لزيناتها، والقتيل لطفلته الناطرة. كل شيء تحطم في لحظة عابرة، الصبا، بهجة الأهل، صوت الحصان، التعرف بالضيف، حزنك حين ترى برعما في الحديقة يزوي، الصلاة لكي ينزل المطر، اللحظات المريرة حين ترى طائر الموت وهو يرفرف فوق المبارزة الكاسرة. كل شيء تحطم في نزوة فاجرة. والذي قتلني ليس ربا ليقتلني بمشيئته، ليس أنبل مني ليقتلني بسكينته، ليس أمهر مني ليقتلني في استدارته الماكرة. لا تصالح فما الصلح إلا معاهدة بين ندين في شرف القلب. لا تنتقص والذي اغتالني محض لص سرق الأرض من بين عيني، والصمت يطلق ضحكته الساخرة. لا تصالح ولو وقفت ضد سيفك كل الشيوخ والرجال التي ملأتها الشروخ. هؤلاء الذين يحبون طعم السرير وانتطاء العبيد، هؤلاء الذين تدلت عمائمهم فوق أعينهم وسيوفهم العربية قد نسيت سنوات الشموخ. لا تصالح فليس سوى أن تريد أنت فارس هذا الزمان الوحيد وسواك المسوخ. لا تصالح لا تصالح لا تصالح. من الشعر حكمة.